مباراة الجيش الملكي المغربي والاهلي المصري. شوف، انا ما جايش نهضر على المباراة، وما جايش نهضر على التحكيم، وما جايش نهضر على الاداء اللاعبين. جاي انا نهضر على المهزلة ديال الجمهور اللي دار البارح، على النقطة السوداء اللي كانت في المباراة هو الجمهور. واش هذه هي البروفا اللي عاطين حنايا للعالم وعاطين الافارقة وعاطين العرب؟ هذه هي البروفا اللي عاطينهم حنايا في كاس افريقيا. راه حنا ننظموا كاس افريقيا، احسن كاس افريقيا في العالم، احسن كاس افريقيا عبر التاريخ. هذا هو البروفا؟ ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش. على سوء تنظيمي البارح كان، راه ماشي مباراة ديال كاس العالم، ومباريات ديال كاس العالم، مباريات ديال كاس العالم وما كنشوفوش فيها هذا الشغب هذا، وما كنشوفوش بها هذا الكم الهائل من القارورات، ما كنشوفوش هذا الشيء هذا. راه مباريات كاس العالم ونهائيات ديال كاس العالم وما كنشوفوش هذا الشيء هذا. راه حشومه صح، والله العظيم لا حشومه. ما تجي تقول لي لا تحكيم كان ظالم، ما تقول لي لا لاعبين كانوا سيئين، ما تقول لي لا، ما تقول لي حتى شي حاجة ما تقنعنيش. هادشي هذا اللي شفت انا في المباراة محزن ومحزن للغايه. حنا كمغاربه نشوفوا، اي مغربي كما كان النوع ديالو يشوف هذيك المباراة غيبقى فيه الحال، غيبقى يقول مال هاد الناس هكا؟ واش هادو هما اللي كيمثلوا الجمهور المغربي؟ راه ما كيمثلوش الجمهور المغربي هاد الناس هاد، بكل صراحة ما كيمثلوش الجمهور المغربي واخا غير 30%. الجمهور المغربي حضاري ومثقف، الجمهور المغربي اللي كيساند بالشعارات وكيساند بالروح الرياضيه. هذه ماشي روح رياضيه.